عمر أديب، I'm sending you this message. I'm sending you this message. أنا نبعث لك هذه الرسالة ليك أنت من سيتحمل هاد والصرا لخوتنا الجزائريين والحرب اللي وقعت دفعتني اني نقول انا ما نحبش نشم ريحة مصري، ما نزيدش نسمع بالمصاروة كاع. مصر نحيتها من الخريطة تاع دماغي، ما كاش مصر، ما نحبش نشم ريحة مصري. إذا كنت أنت ما تقدرش تقبل ريحة واحد مصري، أحب أقول لك إن المصري مالوش ريحة، المصري نسيم يا جزائري. الناس تحب تدور عليه وتشمه.